ونحييكم، بارك الله فيكم. نسأل الله تعالى أن يجعل جمعنا هذا جمعا. السلام عليكم حفيظة، كي دايره؟ لاباس عليك؟ انا جيت الحفلة عند بنتي، دايره في المدرسة الحفله، انا جيت لها. فاطمه، كي دايره؟ لاباس عليك؟ كي دايرة الصحيحه؟ كلشي مزيان؟ وضحكتيني هادوك، قولوا انتو كنتي غادي لي باش الحاجه. انا في الحفل ديال بنتي الصغيره، داير ليهم في المدرسة الاندلس، داير ليهم الحفل، ومشيت للفرع الصباح من 10 وانا فيه حتى الوحده بدا الحفله، حنا مازالين هنا. ها انت دابا راه شوية عاد غادي نمشيو، ها انت مازال فوقاش غيفكونا. الله يسهل عليك والله يصلح لك بنياتك. ها هي البنية ديالي، هي اللي دايرة الغوزه، فاطمة هي اللي دايرة الغوز. سلمي عليها. سلم عليكم امي. عليكم اختي حكيمه، انت اختي من الفرع جيت هنايا دايرة الحفلة للوليدات الصغار معاهم بنتي، وخاصنا ندوزو مع الحفلة. ها انت اختي تمشي للدار ان شاء الله نصيفط اختي في الحفلة ديال الوليدات الصغار ديال القران. حتى حاجة والو.